السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أينما كنتم. الله يسعد أوقاتكم أينما كنتم. في هذه المداخلة وهذا التسجيل، أنا أود أولا أن أبدأ بأن أشكركم على تفاعلكم الكبير واللايك اللي حطيتوه والدعم اللي قدمتوه للفيديو الأخير، واللي الحمد لله كانت عنده واحد الشعبية كبيرة وكانت عنده واحد المشاهدات عالية، وهذا كله بالفضل ديالكم وديال الناس اللي كيشرفوا على المواقع اللي قامت بتوزيعه. كنشكركم جميعا. اليوم موضوعنا ما غيخرجش على إطار الصحراء المغربية، ما غيخرجش على إطار الدفاع على الوحدة الترابية للمملكة المغربية، ما غيخرجش على إطار الإجماع الوطني الذي يمثل الحجر الأساس لتلاحم المغاربة، ملكا، حكومة، وشعبا، أطفالا ونساء وشيوخا وعجزة، بل حتى الأموات. أعتقد حتى الأموات في قبورهم، حتى الوالد الله يرحمه والوالدة الله يرحمها ويرحم أمواتكم جميعا، حتى هما يمكن في القبور ديالهم يرددون الصحراء مغربية ولو طارت معزة. وهذا ليس بغريب عن المغاربة، هذا ليس بغريب علينا. لن نفرط في حبة رمل من هذه الأرض الغالية على كل المغاربة، والتي كما قلت سقيت بدماء شهدائنا الأبرار، تقبلهم الله في رحمته وفي جنانه. اليوم غادي نلتقي مع تصريحات سفير الجزائر لدى الأمم المتحدة بنيويورك، سي عمار بن جامع. وراجل كبير زعما، وراجل شارب عقله. ولو أنه رجل شارب عقله ورجل كبير ومفروض فيه يكون رجل متأني وحكيم فيما يقوله، على الأقل الكذب أنواع. حتى إذا بغى يكون عنده كذب يكون عنده كذب أبيض، وليس كذب بواح، كذب مفضوح، يعني كذب كيبان على الوجه. خلينا نسمعوه هو كيتكلم على اللجنة الرابعة في الأمم المتحدة لتصفية الاستعمار في المداخلة الأولى. خلونا نشوف هذه المداخلة. This process is incomplete. Today, Western Sahara إن عملية إنهاء الاستعمار لم تكتمل للأسف، فالصحراء الغربية اليوم هي أكبر إقليم مستعمر، وبالتالي فهي المستعمرة الأخيرة في أفريقيا. ولهذا السبب فقد كانت على جدول أعمال لجنة إنهاء الاستعمار هذه لسنوات عديدة، منذ عام 1963. طيب، بالله عليكم، اللي كنقول إن إنهاء الاستعمار لم يكتمل في الصحراء، حسب كلام الغربية هي أكبر إقليم مستعمر، وبالتالي كيقول هي مستعمرة، ويعترف بلسانه ويقول أنها ظلت لسنوات عديدة في لجنة تصفية الاستعمار بالأمم المتحدة منذ سنة 1963. طيب، هنا غادي نسولك السي عمار بن جامع سؤال صريح. أنت سولتي رئيسة اللجنة، أنا غنسولك: من الذي قدم آه، طلب تصفية الاستعمار عن الصحراء سنة 1963 اللي انت ذكرتيها؟ ألم يكن هو المغرب؟ باعتراف الويكيبيديا نفسها اللي كتبتها المخابرات الجزائرية والبوليساريو، اللي كتقولوا فيها بالحرف على أنه في الويكيبيديا اللي انتم حطيتوها
أن الإقليم الذي احتلته إسبانيا سابقا باسم الصحراء الإسبانية حتى عام 1975، وأدرجتها اللجنة الخاصة بإنهاء الاستعمار بناء على طلب من المغرب ضمن قائمة الأمم المتحدة للأقاليم غير المحكومة ذاتيا منذ عام 1963. هذه ويكيبيديا تابعة للجزائر وتابعة للبوليساريو. أنتم أنفسكم تعترفون بأن المغرب هو الذي طلب بتصفية الاستعمار في اللجنة الرابعة، هي نفس اللجنة اللي كتجلس فيها أنت الآن. طيب سؤالي لك، إذا كان المغرب هو أول من طلب بتصفية الاستعمار، وأنت يومها كان عمرك سنة كدولة، كانت عمرك سنة 1963، علاش في هذاك الوقت ما طالبتيش بتصفية الاستعمار؟ علاش وانت أولا البوليساريو ديالك في هذاك الوقت ملي كنتي كما تدعي أنك تحارب من أجل استقلال الجزائر واللي احنا عاوناك فيه كما تدعي، كنت تحاربه وحنا صدقناك وساعدناك في ذلك بشهدائنا، بتبرعاتنا، بأبنائنا، بالسلاح اللي كان تيدوز لك من زوج بغال، والسلاح اللي كان تيدوز لك من كل مكان. على كل حال ماشي مشكلة، علاش في هذاك الوقت ما مشيتيش انت كتقول بأن راه الصحراء ماشي مغربية؟ نهار تجاوبني على هذا السؤال هذا وتأكد لي على أن المغرب كان هو أول دولة كما تقول طلبت بتصفية الاستعمار، ساعتها ستعلم وتعرف علم اليقين لماذا المغرب اليوم مالكا وحكومة وشعبا يتشبث بآخر حبة رمل للصحراء المغربية الجنوبية، وكذلك إن شاء الله حتى الصحراء المغربية الشرقية. ننتقل الآن إلى طرح ثاني كيقولوا هذا السيد هذا السي عمار بن جامع سعادة السفير، كيقول فيه إذا كان المغرب حقا له حقوق تاريخية ودية أو في تلك المنطقة وقال تنكرها محكمة العدل الدولية، فلماذا إذن قبل ووافق على تقاسمها مع موريتانيا؟ خلينا نسمع السيد. If Morocco really had historic alienable rights to that, إذا كانت للمغرب حقا حقوق تاريخية على تلك الأراضي وهو أمر نفته محكمة العدل الدولية، فلماذا إذن قبل ووافق على تقاسمها مع موريتانيا؟ سي عمار تقول إذا كان، وأنا أقول لك ليس إذا كان، المغرب له حقوق تاريخية. هذا جواب من القلب. الآن نعطيك جواب من العقل. أنت دبلوماسي تبارك الله عليك، كتفرق ما بين القلب والعقل. القلب مرة كيحب ومرة كيحقد، على الأقل من عندنا احنا قلوبنا كتحب، ومن عندك انت واضح بأنه خلق للحقد. كتقول على أن إذا كانت للمغرب حقوق تاريخية في تلك المنطقة، وتقول التي تنكرها محكمة العدل الدولية. بالعقل أنا كنسولك، متى أنكرت محكمة العدل الدولية أن ليس للمغرب حقوق في تلك المنطقة؟ شكون اللي قال لك هذا الكلام؟ أنت دبلوماسي وتخاطب العالم، أنت تمارس عملية الأخبار المزيفة، أنت سفير دولة القارة كما تسميها، تمارس الدجل السياسي، حتى لا أقول عملية جنسية أخرى. تمارس الدجل السياسي وتكذب على العالم، والعالم يتفرج. تقول لهم أن محكمة العدل الدولية أنكرت. محكمة العدل الدولية السي عمار بن جامع اعترفت بوجود روابط البيعة بين سلاطين المغرب وبين ساكنة الصحراء المغربية الجنوبية.
انتهى الأمر. ثم تقول: لماذا وافق تقاسم الصحراء مع موريتانيا؟ تمالك، وافقنا ما وافقناش. كاين واحد المثل في المغرب كيقول لك: غضبان على عشاه وكينشش عليه الدبان. ياك انت قلتي انت لا علاقة لك، وغادي نجيو في مداخلتك الأخيرة وتؤكد على أنه الجزائر لا علاقة لها ولا طمع لها ولا مطالب لها في الصحراء. واش كدير دابا؟ انت لا مطالب لك. غتقول لي بأنك انت تبارك الله عليك تدافع عن الشعوب، حتى هي غنجاوبك عليها. المغرب تقاسم الصحراء مع موريتانيا مرحليا وفق اتفاق مدريد. تقاسمها في خطوة تكتيكية مرحلية، الشيء اللي نتوما ما كتعرفوش تعملوه. تكتيك، السياسة المرحلية ما كتعرفولهاش بطبيعة الحال، لأن العسكري الواجب ديالو يكون في الحدود كيدافع على بلادو، ماشي في قصر المرادية كي يقود مصير أمة. وأعتقد أن هذا السؤال هذا كنسولو أنا لموريتانيا. اسأل موريتانيا لماذا بعد أن تم التوزيع الإداري للصحراء المغربية والذهب إلى موريتانيا والسقيا الحمراء إلى المغرب في تلك المرحلة، لماذا موريتانيا قالت أو طالبت المغرب بتولي المنطقة بعد أن بدأت ميليشيات البوليساريو تتسلل وتريد أن تقتطع ذلك الجزء في اتجاه إلى الأطلسي؟ وهذا الشيء راه كان موجود إلى حدود القرقارات اللي تبارك الله عليكم خرجتوا ونسيتوا صناد لكم تما، نسيتوا قشاش بكم تما، ونسيتوا كان عندك معلومات شويه الصنيدلات. اما الجيش الجزائري ما شفناش في حمايه اخوك ظالما او مظلوما، ما جاش يجمع لهم الخيم ديالهم. هادشي علاش كان تقاسم لقطع الطريق على دول من امثالك انها تكون حاجز بين المغرب وعمقه الافريقي. تم التقاسم في واحد المرحله باش تكون حدودنا حدود مع موريتانيا، وكنشكر الاخوان اللي صلحوا بعض المصطلحات التي وردت في المباشر الذي قمت به قبل يومين. الآن يقول أن الوضع القانوني للصحراء الغربية حسب قوله، المغربية حسب التاريخ والجغرافيا، قد حسم هذا المغرب، وأن كل القرارات كما كيقول عفتو. خلينا نسمعوا اش تيقول. Let us be clear, madam. The legal دعونا نكون واضحين سيدتي الرئيسة، لقد تم تحديد الوضع القانوني للصحراء الغربية منذ فترة طويلة في الجمعية العامة للأمم المتحدة وكذلك في مجلس الأمن، فهي منطقة منفصلة عن المغرب، وكل قرارات الأمم المتحدة تؤكد على الحق المشروع غير القابل للتصرف لشعب الصحراء الغربية في تقرير المصير. والله إلا حتى حشومة عليك، حشومة عليك، حشومة عليك السي جماع، السي جماع، السي عمار، حشومة عليك، عيب عليك، عيب تقول للناس، السيدة الرئيسة والناس كيسمعوك، تقول لهم لقد تم تحديد الوضع القانوني للصحراء منذ فترة طويلة في الجمعية العامة ومجلس الأمن بأنها إقليم منفصل عن المغرب. متى؟ آخر قرارات مجلس الأمن نحسبها لك، ماشي قرار، ماشي جوج، ماشي ثلاثة، ماشي تقرير الأمين العام، ماشي تقرير الديمستورة، ماشي، كلها كتقر بالحكم الذاتي كمقترح جدي واقعي وقابل للتطبيق. علاش ما قلتيهاش؟ كتقرا غير ويل للمصلين، ما كتكملش
الذين هم عن صلاتهم ساهون. وبالتالي تضيف كل قرارات الأمم المتحدة داخل ومجلس الأمن تعطي الحق غير القابل للتصرف للشعب الصحراء. شعب الصحراء شكون فيهم كتقصد؟ المحتجزين ولا اللي عايش في بلاده؟ في تقرير المصير، وحنا اعتقد بان حلينا هذه المشكله ديال تقرير المصير. جينا عندكم حنا اللي كنا اقترحنا عليكم تقرير المصير في نيروبي 1981. الله يرحمك السي عبد الرحيم بوعبيد. ماشي المغرب هو الذي اقترح تقرير المصير في نيروبي 1 وفي نيروبي 2. وملي جينا نطبقوه سولناكم شكون هما اللي غادي يقرروا المصير، شكون هما اللي غيصوتوا. بديتوا كتلعبوا انا كنعرف بان الامريكاني كيصوت في امريكا، الفرنساوي كيصوت في فرنسا، المغربي كيصوت في المغرب، الجزائري كيصوت ب 99% فاصلة 99% في الجزائر على الرئيس تبون. مبروك بعدا مبارك مسعود 99.99%. انتخابات هذه مطرقة من تما للفران. بارك الله عليكم وصافي. والله سيدي الله قسما بالله انتم اجمل نكتة يستمتع بها العالم. وكتقول بان القرارات الحق الشرعي للتصرف الغير القابل للتصرف لشعب الصحراء في تقرير مصيره، وانت كتسميها الغربيه، موجوده في الغرب ديالك وانت كتسميها الغربيه، ولكن في الشمال خصك تقول وجده الشرقيه، وهران وجده الغربيه، وهران الشرقيه. غنهضروا على وهران مرحله من التاريخ. ودابا بغيتك تجيب لي القرارات الاخيره ديال مجلس الامن اللي كتعطي هذا الحق الغير قابل للتصرف. إلا كنت راجل، إلا كنت راجل ودبلوماسي صحيح حقا قولا وفعلا، جيب لي هذه القرارات الأخيرة اللي كتقول حق التصرف. وأنا كنقول لك أنت كذاب. كل القرارات الأخيرة منذ تجوز موضوع تقرير المصير وأصبح من الماضي، من يومها احنا كنسمعوا غير الحكم الذاتي كحل جدي واقعي وقابل للتطبيق ومرضي لجميع الأطراف. نمشيو للاستفتاء ونسمعوا هذا التصريح ديال السي عمار بن جامع. If Morocco was sure that the Saharis were living in a paradise in Western Sahara. إذا كان المغرب متأكدا من أن الصحراويين يعيشون في جنة في الصحراء الغربية، فلماذا يقاوم المغرب استفتاء الأمم المتحدة؟ لماذا قاوم استشارة الشعب؟ ولماذا وضع خطط الحكم الذاتي؟ لماذا لا يعرضها على تصويت الشعب الصحراوي؟ يعيشون في جنة في الصحراء، بين قوسين كتقول انت الغربية، انا كنقول لك المغربية غصبا عنك. فلماذا يقاوم المغرب استفتاء الأمم المتحدة؟ لماذا قاوم استشارة الشعب؟ ولماذا وضع خطة الحكم الذاتي؟ لماذا؟ تمالك يا قلت انت لا علاقة لك. يوضع خطة الحكم الذاتي، يوضع قصرية قصعة ديال الكسكسو، انت ما سوقكش. يا قلت انت لا علاقة لك. اش كدير في هذا الموضوع هذا؟ ما عندك شي موضوع اخر تتكلم فيه؟ تكلم على شي حاجة كتهم بلادك، لا بقايا النفايا النووية اللي كاينة في بلادك، تكلم على الأزواد، تكلم على مشكلتك مع مالي ومع تشاد ومع ليبيا ومع الحدود التونسية، تكلم على شي حاجة أخرى.
المغرب ما قاومش الاستشارة، المغرب هو الذي اقترح الاستشارة. أنا كنخاطب العقل العالمي، كنخاطب العقل الدولي، وأدافع عن بلدي بالمنطق، طبعا بالقلب سابق. المغرب هو الذي اقترح الاستفتاء، وأنتم من عرقله، ولم يتم إحصاء. أنتم من يرفضون إحصاء المحتجزين في تندوف حتى نعلم من له الحق ومن ليس له الحق، وانتهى هذا الأمر. الآن لماذا تكرر هذه الأسطوانة؟ لماذا لا يتم طرحها للتصويت من قبل الشعب؟ وشكون اللي قال لك على أن الحكم الذاتي لم يخضع للتصويت ولن يخضع للتصويت داخل الأقاليم الصحراوية المغربية الجنوبية؟ شكون اللي قال لك هذا الكلام؟ شايفين إخواني كيفاش رجالا ونساء مسؤولين رئيسا وحكومة يمارسون الدجل، يمارسون الكذب، يمارسون الترويج الزائف لحقوق شعب شقيق لهم، جارهم. شايفين مع من احنا، الله يرحمك ويولك برحمة الله ويرحم أمواتنا جميعا. حسن ثاني طيب الله تراه هذا النهار المبارك، قال لهم لكي يعلم العالم مع من حشرنا الله في الجوار. ها مع من حشرنا الله في الجوار. يعني أدلة رخيصة بسيطة، وأنا ما بغيتش نجيب لكم الآن الأجوبة اللي عطاه السي عمر هلال، واللي بهذه المناسبة كنوجه له تحية، الأخ والصديق، صديق العمر. كنوجه له تحية وكنقول له الله يعاونك، الله يوفقك. عطاه أجوبة قرطاس صواريخ، ولكن السي عمر مربوط ببعض الالتزامات الدبلوماسية واللغة الدبلوماسية، خصو يلتزم بها. هنا ما كاينش دبلوماسية، هنا كاين القرطاس الفرطاس الذي يطرطر عقول الناس. تاخذ الصحة ولدي، غنعطيك المعقول. شكون اللي قال لك أن المغرب رفض استشارة؟ هذوك الممثلين اللي كاينين الآن في الصحراء المغربية الجنوبية منين جاو؟ من المريخ ولا جبناهم من كوبا ولا من مالي بحال اللي جبتي انت الناس اللي عندك في تندوف واللي اختطفتيهم؟ وأنا أذكر في العيون كانت الرانج روفرات، سيارات الرانج روفر الدفع الرباعي القديمة اللي ورثتوه، اللي هربتوه، كنتو كتجمعوا فيها الناس من حي الزملة وكولومينا لا نويبا، حي المطار الآن حي المطار، كتجمعوهم وكتهربوا بهم الصحراء باش تكونوا داك 60,000 ولا 70,000 اللي عندكم تما، وتسعوا بهم وتستعطفوا العالم وديروا كما قال رئيسكم الهواري بومديان، ديروا حجرة في صباط المغرب. ما كاين لا حجرة والو، المغرب صباطو واسع، كنشريو نمرة زايدة، خدير الحجرة حجر مع راساتك تما بقات. آخر مداخلة مضحكة للسي عمار بن جامع، آخر مضحكة تثير الضحك، واللي كيقول فيها سيداتي الرئيسة في الختام الجزائر ليست طرفا. خلينا نسمعوا ايش يقول. Algeria is not a party to the conflict. السيدة الرئيسة، في الختام الجزائر ليست طرفا في هذا الصراع، وليست لديها أي طموحات إقليمية في هذه الأراضي، ودافعنا الوحيد شريف كما فعلنا في كل أنحاء العالم هو تعزيز تحرير الشعوب المضطهدة، ونحن فخورون بهذا، وقد واصلنا الوقوف إلى جانب الشعب الصحراوي. إن سياستنا الخارجية سيدتي تقوم على مبادئ أساسية بما في ذلك تقرير المصير، وسنطالب دائما بهذا للشعوب المستعمرة. طب بالله عليكم،
بالله عليكم يا إخوان، واش كاين شي عقل كيقبل هذا الكلام هذا؟ الجزائر ليست طرفا بعد هذا الشيء كامل اللي قلتي، هذه الأوراق كاملة، هذه المداخلة الطويلة العريضة كاملة اللي قلتي، وكيجي في الآخر كيقول لك الجزائر ليست طرفا في الصراع وليست لديها أي طموحات على هذه الأراضي، ودافعنا الوحيد دافع نبيل هو تحرير الشعوب المضطهدة